اهلا وسهلا ومرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. كاين هذه كلاسيك تاع مولاها. هاتي رقم الهاتف، هات اعطيني رقم الهاتف. انا راني جايب لكم السيلو هذه واكسو 2006 بربي ان شاء الله غدوه، بربي ان شاء الله. هاتي رقم الهاتف. 0663 0663 02 02 98 98 53. 53. هذه عيطوا عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. اصبر من بعد قال الاخر. اصبر شوف نظيفة ياسر، قال لكم فيها كاع زقايق جديدة. ها لاطوت خريده زينة ما شاء الله. ها روح حدثني واش راه فيها سبيغه؟ فيها l'arrière مسبوق. قال لكم خلافها ما كاش. افتح لك capot، افتح. والو والو، خاطي خاطي يا لكم فيها رشه في الليل l'arrière، وفيها شوية تنقار تاع froid. ها هي بالك ما تبالكمش في الفيديو، بصح الله يبارك محدد محدد حداد. افتح تشوف موتور باطا la suspension قرعه الغاز كلش garantie. ها قال لكم موتور باطا la suspension الزقايق كاع فيها كلش garantie. ها قال لكم كل حاجة garantie، ربي يحفظكم ان شاء الله. عيطوا عليها راه في الولاية جلفه، ماهيش عندنا في وسارة، هذه مولاها في الولاية. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.